مساء الخير عليكم. النهاردة هنصلح سماعة هاند فري بتاع التليفون. طبعا احنا هنشرح كل حاجة فيها معاكم. لو انت متعرفنيش، دي سماعة اوريجينال بتاعت موبايل سامسونج، فهي في جنب شغال وجنب بايظ. فاحنا هنديكوا الخطوات اللي ازاي تصلح بيها السماعة دي في بيتك، وايه الادوات البسيطة اللي انت ممكن تشتريها او تكون عندك في البيت عشان تعرف تصلح بيها سماعة. وشوية شوية هفهمك ايه العدة اللي موجودة في الهندسة الصوتية عشان تبدأ تخش في عالم التصليح والصيانة. واحدة واحدة هعرفك ايه الفيديو. طبعا لو انت مش عارفني او مش مشترك في القناة، معاك اسلام اي جي على اليوتيوب اسلام اي جي، على الفيسبوك اسلام اي جي. تابعني كل حاجة في عالم الهندسة الصوتية، ازاي تكون اوديو انجينيرنج مهندس صوت، ازاي تفهم المزيكا، ازاي تكون دي جي، اي حاجة لها علاقة بالصوت بالاضاءة ان شاء الله هتكون موجودة في القناة دي. يا ريت تعملوا سبسكرايب وتدعموني في الفيديو. اول حاجة طبعا هنعملها، احنا عارفين خلاص الايه في جنب بايظ وجنب سليم. فطبعا ده الجنب من السماعة من الناحية دي. السماعة ديت بيكون من جوه فيها سلكتين، فردة صوت وفردة أرضي. السماعة الناحية التانية بيبقى فيها من جوه هنا سلكتين، فردة صوت وفردة أرضي. تمام؟ انت جايب السماعتين؟ تمام. دايما الصوت او اشارة الصوت او اشارة الكهرباء بيبقى لون سخن، في حرارة، عشان ده بيطلع صوت، فبيكون باللون الاحمر ده الغالب. لو ما تلاقيتوش بالاحمر هتلاقيه اورنج، ما تلاقيتوش اورنج هتلاقيه لون اصفر، اللي هي الالوان اللي فيها ايه حرارة، فيها صوت او كهرباء. والبارد او الارضي بيكون اللون الشائع الاسود. ممكن يكون الازرق عشان الازرق بارد زي ايس تلج، او بني برضو بيبقى جراوند. بس الشائع اسود واحمر زي الجهاز الافوميتر ده، الاسود ارضي والاحمر اشاره. تمام. فاحنا طبعا دلوقتي، ومن الناحيه التانيه من هنا، من الناحيه التانيه طبعا السماعه دي الاشاره الناحيه دي بتتجمع هنا، والارضي الاتنين بيتجمعوا في خط واحد، يخشوا هنا في الحته دي اللي ماسكه المايك وماسكه الصوت، يخرجوا على اخر الجاك اللي بيخش في الموبايل. الجاك ده لو قربت بالكاميرا هتلاقيه خط 2 3، ولو بالحتت تمام، ولو بالحتت هتلاقيه ادي قطعة حتة لغاية الخط الابيض ده، وبعدها قطعة، وبعدها قطعة، وبعدها قطعة تانية، هتلاقيهم 4 قطع. طيب ساعات بيكونوا 4 وساعات بيكونوا 3. حلو الكلام. لو هم 4 يبقى الهيدفون ده فيه إشارة يمين رايت، وجزء منهم إشارة شمال ليفت، وجزء للمايك إشارة المايك، وجزء للأرضي بيجمع الأرضي. طب لو وأنت بتشتري سماعة عايز تعرف ممكن تبقى مضروبة مفيهاش مايك، هتلاقي 3، فايه ال3 دول؟ إشارة رايت وإشارة ليفت وأرضي، بس السماعة دي مفيهاش مايك. 4 كده يبقى السماعة دي فيها مايك. حلو الكلام. ده الفرق بين ال4 وال3. طيب احنا دلوقتي ما نعرفش الفردة اليمين اللي بايظة ولا الفردة الشمال اللي بايظة. طبعا مش هنقطع دلوقتي، ما ينفعش نقطع،
هنفتح هنا ممكن يكون في اشاره منهم قطع في الجزء دوت. طب لو مفيش حاجه قطع في الجزء دوت، هنروح على الجزء دوت، ممكن يبقى في حاجه فاصله في الجزء دوت. جاهز؟ ماشي يا جماعه، احنا فتحنا البلاستيكايه. تمام. هتلاقي في زرار هنا، ده السويتش الاسود ده اهو، السويتش بتاع السماعه. وهتلاقي جنبيه المايك او المايك الصغير ده. تمام. دي اسمها حبايه المايك. تمام. تلاقي المايك داخل فيه سلكتين، احمر واسود. تمام. زي ما اتفقنا، الاحمر الهوت قبل ما نفتح، والاسود الارضي. متوصلين؟ متوصلين. تمام. هتلاقي السويتش وظيفته، هتلاقي فيه سلكتين من الناحيه دي، وخارج سلكتين من الناحيه دي، بحيث ان انت ت- تحس ان انت توصل السلك الاحمر اللي في السويتش اللي ورا ده، السلك الاحمر اللي هنا، توصل الفردة التانية من هنا بالفردة التانية السوداء من هنا، بحيث ان انت بتغير او بتفتح وبتقفل. لو الاحمر يلمس الاحمر والاسود يلمس الاسود، بالزرار ده تكر تحت، انت وصلتهم ببعض، فصلتهم عن بعض. هو دي فكرة السويتش ده يعتبر اصغر انواع السويتشات، الزراير. زي نفس فكرة اللمبة، ترفع سلكتين مربوطين من تحت وسلكتين مربوطين من فوق، سلكتين من تحت سلكتين من فوق، بتدوس الزرار تفتح اللمبة، تدوس فوق، وصلت اللي تحت باللي فوق، عمل لمس، فاللمبة اشتغلت. هي دي نفس الفكرة، بس ده اسمه سويتش إلكتروني. هنقفل من هنا بدل كل حاجة واصلة، ونجرب ونرجع لكم تاني. طيب يا شباب، احنا قفلنا الزرار تاني زي ما كان، حطينا السويتش تحت الزرار بالظبط عشان يفتح ويقفل، والجلدة دي في مكانها والجلدة دي في مكانها، وقفلناها. طبعا هي دلوقتي لو وقعت ممكن تتفتح، فانت ممكن تقوم حاطط نقطة أمان هنا، فهي ايه تقفل خلاص بقى، تبقى ثبتت معاك. السماعة اللي ما فيهاش الجلدة دي احنا معلمينها، دي بتشتغل بس لما بنهزها كده بتفصل، يبقى هنا في سلك مفصول، ودي مش شغالة خالص. فاحنا هنفتح دي وهنفتح دي، نبص ايه اللي جوه. طبعا بص، هتلاقي الخط ده اهو، زي ما انت شايف الخط اللي في السماعة ده، فانت هتحاول بالقطر كده بالراحة بالراحة تحاول تفتحها. هنفتحها ونرجع لكم تاني. طيب يا شباب، احنا فتحنا السماعة دي. من هنا تلاقينا السلكتين زي ما قلت لكم، الإشارة والأرضي واصلين في السماعة. تمام. بس الحتة دي حسينا اللي هي زي مكسورة كده شوية، حتة السلك من هنا مكسورة من شوية، فلما بنهزها في قطع هنا موجود جوه، في تلميس. أما من السماعة واصل، فأنت هتعمل إيه بقى؟ فأنت هتقص من هنا وتطلع السلك بولاعة، تمسك طرف وتمسك طرف تاني، وتفتح هنا وتشوف السلك من هنا، الفردة الحمراء ملمسة الفردة الحمراء من هنا ولا لأ؟ والفردة التانية، اللون التاني تبص عليه، لونه ايه؟ لونه أخضر اهوت. الفردة الخضراء ملمسة الفردة الخضراء من هنا ولا لأ؟ طب تعرف ازاي ان الفردة دي ملمسة الفردة دي من هنا ولا لأ؟ عن طريق الجهاز ده. الجهاز ده ايه؟ اصحى. الجهاز ده اسمه افوميتر. لو انت متعرفش حاجة عن الجهاز ده، والجهاز ده بيتباع عند محلات اللي بتبيع عدة الكهرباء ب100 جنيه تقريبا، او ارخص سعر. بنفتح الجهاز اهوت، على علامة الصفارة ديت اللي هي شايف علامة صوت دي اسمها وضع الدايود، أو وضع الصفارة. وضع الصفارة ده بيعرفك لو أنت عملت كده هيصفر، لو الأسود لمس الأحمر هيصفر. فأنت لو جبت مثلا إيه، لو جبت أي سلكة زي السلكة دي، أنت عايز تعرف هل انت عايز تعرف السلكة دي هل الجنب ده ملمس الجنب ده ولا لا. طبعا انت مش شايف ايه اللي موجود جوه، فانت كل اللي هتعمله هتجيب السلكة دي من اولها وتمسك اللحم. السلكة دي من اولها تحطها على اللحم، السلكة دي من اخرها على وضع الدايت. المفروض ايه، لو لمست، لو نورت، يبقى السلكة دي سليمة، اولها جايب اخرها. نفس الكلام هنعمله في السماعة ديت. خلاص احنا عرفنا نفس الكلام هنعمل ايه.
هنجيب الطرف خلاص احنا عرفنا الحتة دي مكسورة، فتقريبا هنا في قطع. فانت هتقوم جايب الاحمر من هنا، تفتح من هنا وتلمس، واصل واصل، الاخضر من هنا، الاخضر من هنا ملمس، واصل واصل، تلحم على الفردة دي. يبقى انت حتة السلك دي بقت شغالة سليمة. هنفتح ونختبر ونرجع لكم. انتوا شايفين يا جماعة احنا لحمنا الاحمر على الاحمر والاخضر على الاخضر، وجربنا السماعة. طبعا احنا مش في الفيديو يعني، بس جربنا السماعة والجنب دوت اشتغل. كل اللي احنا عملناه اللي احنا قطعنا من عند الحتة اللي كانت بتتهز من عندها، قطعنا من عندها ولحمنا من بعدها. تقطع ب... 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 خليك معايا زي ما انت، متقفلش الكاميرا. السلكة البيضاء اهي، بولعة، سيح، شد بسرعة، ولعة، سيح، شد بسرعة، سيح، شد بسرعة، يطلع لك السلكتين اهمت زي ما انت شايفهم اهمت، الاخضر والاحمر. تفصلهم باي حاجة في ايه، انا ما عنديش ضوافر قطر ولا حاجة، تفصل الاتنين عن بعض اهمت زي ما انا فصلتهم دلوقتي كده، وتكمل. ده عليها عازل، الاحمر ده عليه عازل مش نحاس، النحاس هو اللي بيلحق اهو. تشد يظهر السلك الاصفر. بمكوة لحام قصدير الكترونيات نص ملي الرفيع، ملي ما ينفعش، بندقة اللحام تبقى كبيرة، ولمسة على طول على المكوة وتلحم زي ما انتوا شايفين. لحمنا الجنبين، مهما هزيناها ما عادش دلوقتي الحمد لله الصوت ثابت. هنرجع لكم تاني. طيب يا جماعة احنا قلنا اللي احنا فيه واحدة فيهم قفلناها خلاص، لحمناها قفلناها، فتحنا التانية واختبرنا السلك سليم. اختبرنا السماعة اللي جوه يا جماعة. عشان نختبر السماعة بنعمل ايه؟ دي سماعة. عشان نختبرها السماعة دي عبارة عن ايه؟ السماعة دي عبارة عن مغناطيس حديد وتحتيه سلك نحاس ملفوف. السلك النحاس ملفوف ده بيتلف، بيطلع منه طرفين بحيث ان الطرف ده ملمس الطرف ده. فانا لو جيت على وضع السمارة، شاور هنا على الافوميتر على وضع الدايود او الصفارة، ولمست ده بده يشتغل. لو السماعة دي شغالة، لو انا لمست الموجب بتاعها بالسالب بتاعها تزمر تشتغل. نجيب سماعة تانية مثلا اختها اهي، الاحمر بالاسود، تزمر السماعة دي شغالة. فاحنا لما فتحنا دي تحت، موضوعنا بقى لما فتحنا دي من تحت ولمسنا اختبرنا إشارة الصوت وإشارة الجراوند، فتلاقينا ان الطبق اللي تحت الصغير خالص ده أصلا بايظ. فاحنا هنشوف بقى سماعة يكون فيها فردة بايظة وفردة سليمة، ولا سماعة بقى فيها الطبق ده سليم، وهنوصل وهنرجع لكم في فيديو تاني إن شاء الله. طبعا زي ما وضحت لك، لو انت عايز تتعلم كل حاجة عن المزيكا، عن الدي جي، عن صيانة الأجهزة الصوتية، صيانة الإلكترونيات عموما، كهرباء، معلومات عن الكهرباء، تابعني على صفحتي على اليوتيوب اسلام اي جي، على الفيسبوك اسلام اي جي. اعمل سبسكرايب وخش اتفرج على الفيديوهات اللي عندي، هتستفاد كتير قوي في عالم الصوتيات وعالم الهندسة الصوتية. واشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله.